واخيرا الحمد لله، واخيرا اشتريت الكاميرا اللي بدي اياها. وقف عندك، تعال هون، شو هذا اللي بايدك؟ امي الكاميرا كنت بدي اشتريها من زمان. ومنين جبت حقها بقى؟ شو منين جبت حقها؟ صار لي 3 شهور عم بصمد بحقها، هدول مصراتي. مصراتك؟ مصراتك يا كذاب، لك ليش انت حيلتك 50 ليرة؟ هلا بتقول منين سرقتها ولا بنده لابوك؟ ولك شو سرقتها ما سرقتها امي؟ هدول مصراتي وانا 3 شهور صار لي عم بصمد. يا شو هاد؟ انت جايب لي معك انت يا عمري. ما رح تساليني منين جبته؟ ولك هذا سؤال بنسأل، انا واثقة فيك، يعني ما بدك تعرفي منين جبت انا المصاري؟ مو مهم، المهم انك تذكرتني يا حبيب قلبي. هيك بقى، طيب ايش رايك انا سرقته وجبته؟ كذاب، لا تقول هيك، انت تربيتي مستحيل تسرق. يا رب يا رب، لنقوم نظبط له محل. Yo حبايب، تليفونك عم بفضل من شحن وما بتحق تشحنه، جبت لكم برنامج لزيادة عمر البطارية، حملوه من اول تعليق مثبت مجانا، وكتبوا لي شو بدكم برامج حتى اجيب لكم اياها كمان.